السلام عليكم. اليوم رانا رايحين نديرو ميني بيتزا. لهذه الكيفيه يلزمنا 100 غرام حليب، 80 غرام زيت، 100 غرام ياغورت ناتير، عندنا مغرف تاع سكر، عندنا مغرف تاع خميره الخبز، عندنا مغرفه صغيره تاع قهوه تاع خميره الكاطو، عندنا مغرفه تاع قهوه ملح، وعندنا 400 غرام فرينه. دروك نروحو طريقه التحضير. اول حاجه نبداو بها هي هنايا انا راهو عندي 100 غرام تاعي تاع الحليب راهي سخونه. هنايا راني زدت مغرفه تاع ماكله تاع سكر. الخميره تاعنا باش تتغذى لازم نديرو لها السكر. دوك انا هنايا زدت مغرفه تاع ماكله نتاع خميره الخبز، نخلطها. هنايا نزيد 2 مغارف تاع ماكله نتاع فرينه، نخلط مليح. ومن بعد نغطيهم ونخليهم يخمروا. هنايا الخميره تاعي بعد ما خمرت نزيد لها الزيت، نزيد الياغورت الطبيعي يكون سخون بدرجه حراره الغرفه، نزيد الملح، نزيد مغرفه صغيره تاع خميره كيميائيه ونخلط. دروك نبدا نزيد في الفرينه تاعي. هنا دروك ندير يدي. راني بديت نحصل على عجينه طريه. هنا الفرينه تاعي كما راكم تشوفوا ما كملتش كاع 400 غرام. كاين الفرينه اللي تشرب وكاين اللي ما تشربش. انا هنايا درك نشكلها هكذا كره كما راكم تشوفوا ونخليها تخمر. هنايا لاباط تاعي بعد ما خمرت نكسر لها هذاك التخمير
راكم تشوفوا. شوفوا شحال تجي طريه وشابه. دوك ندير ديبول، نشكل ديبول هكذا صغار، نخليهم يرتاحوا هكذا. دوك انا هنايا نكمل كاع لي بول تاعي ونحطهم يخمروا واحد 10 دقائق ولا، ومن بعد نعمرهم. هادو هما لي بول تاعنا بعد ما خمروا، خليتهم زادوا خمروا واحد 10 دقائق ولا. دوك انا هنايا نحطهم هنايا، نبعدوهم على بعضهم هكذا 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 هكذا. دونك هنايا نحكم كاس نديرو في الفرينه ونبدا نحل في العجينه تاعي باش ما يلصقليش هكذا. لازم الاطراف يجوا رقاق هكذا. دوك انايا نكملهم كاع كما راكم تشوفوا، ومن بعد نعمرهم. هنايا بعد ما ثقبت العجينه درت لها لاصوص طوماط، درت لها فروماج رابي، زدت لها الطون، وراني ندير في الطرشي هنايا مشويه. نتوما كل وحده واش تحب دير. هذا الحار، اللي يبغوا يديروا الحار يديروا الحار. انا هنايا عندي الزيتون، الطون تاعي كنت قطرت منه الزيت تاعو. دروك انايا الحبات تاع الزيتون تاعي نديرهم هنايا في الزيت تاع الطون. هنا عندي صفار حبه بيض وملعقه قهوه تاع حليب، خلطهم مليح وراح ندهن بهم لي كوتي هكذا كما راكم تشوفوا. انا دوك نكمل هادو لي كوتي كاع. هنايا نديرو الجنجلان، كل وحده واش دير، اللي دير الجنجلان اللي دير السانوج، كل وحده واش تحب دير. انا دوك نكملهم كاع وندخلهم الفور. ها هي الميني بيتزا تاعنا بعد ما خرجناها من الفور. هاي الميني بيتزا تاعنا كيفاش جات دايره، تجي طريه كما راكم تشوفوا.
والسر تاع الطراوه تاعها هو الياغورت ناتيغ اللي درناه لها، راهي خليها طريه.